السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، متتبعات ومتتبعين قناة عشاب تدرارين. مرحبتي وسهلتي ووني بكم مع العشاب بابا خير حرارة. في إطار السلسلة ديال الوصفات اللي قلنا غادي نبداو نعطيكم مرة في هذه الفترة ديال البرد. أكيد أن كاين مجموعة من الأعشاب الطبيعية وكاينة مجموعة من الوصفات الطبيعية اللي غادي يحتاجها الجسم ديالنا واللي غادي تحتاجوها كاملين في هاد الوقيته ديال البرد. هي اعشاب طبيعيه ولا اي وصفه طبيعيه كنحميو بها الجسم ديالنا اولا، حيت واحد المساله خاصكم تفهموها، من ان الاعشاب الطبيعيه فالدور ديالها يعني الايجابي، وامتى كدير الدور ديالها قبل ما كنمرضوا، انها كتعطي لواحد الجسم ديالنا، كتعطيه مناعه وكتقوي ليه المناعه. كاين بزاف ديال العشوب وكاين بزاف ديال الوصفات تيعملوا على تقويه المناعه. للاسف كاين بعض الناس حتى كيمرضوا عاد كيتداواو بالاعشاب، ولكن باش يكون في علم الجميع ان الاعشاب كتلعب الدور ديالها، ان الانسان باقي مثلا صحيح خاصو يعزز المناعه ديالو، خاصو ياكل عشوب. يعني بحال هاد الوقيته ديال البرد خاص دائما الجسم ديالنا نحافظوا على ديك الحراره ديالنا، وناكلوا حويجات نقيين، وناكلوا مره بعض الاعشاب، نديروا مع اتاي نطيبوا بهم. يعني كيستافد الجسم ديالنا ملي كيبغي يدخلنا البرد للجسم ديالنا، ولا اي فيروس ولا اي مرضى، كتلقى المناعه قويه، بذلك يعني ما كيتاثرش الجسم ديالنا. فمن خلال احنا ديجا تكلمنا على الوصفات اللي غادي نحتاجو، ربما عطي جوج وصفات. هذه هي الثالثه في هذه السلسله ديال اننا محتاجينها في هذا البرد، وان شاء الله باقي غادي نزيد لكم وصفات، وغادي ندخلوا باقي معكم اكيد مجموعه من الاعشاب ومجموعه من الوصفات اخرى غادي نحتاجوها في هذه الوقيته ديال البرد، وغادي يحتاجها الجسم ديالنا بزاف لتقويه المناعه وللدفاع عن ان البرد ما يدخلناش للذات ديالنا. وحتى في حاله الا ضربنا البرد اننا كنسارعوا نديروا ديك الوصفه في الايام الاولى ملي مثلا كيصيبنا الزكام ولا البرد، وان شاء الله الرحمن الرحيم تكون نتيجه ايجابيه. الوصفه ديال اليوم مفيده للناس اللي كتصيبهم الكحه في هذا البرد، والناس ايضا اللي عندهم يعني الكحه السعال، والناس اللي عندهم الصدر ديالهم، ايضا الناس اللي عندهم مشاكل في الجهاز الهضمي. ان هذه الوصفه كتعمل على تحسين عمليه الهضم، وكتعطي لنا يعني كتحسن لنا كتقتل لنا ديك السموم وديك البكتيريا اللي كاينه عندنا في الجهاز الهضمي. اضافه الناس اللي كتعاني من الغازات في البطن، هذه راه وصفه مزيانه ووصفه طبيعيه ان شاء الله الرحمن الرحيم. كذلك الناس اللي عندهم القبض الامساك، فهذه راه وصفه مزيانه بمكونات يعني ساهلين وموجودين. اول مكون اللي غادي نحتاجه هو الحامض، السيترون الحامض، وغادي نحتاجه العسل الحر. انا دائما يعني حاليا عندي موجود العسل ديال الدغموس، ممكن تاخذوا ديال الزعتر، ممكن تاخذوا حتى ديال الشوك، ممكن تاخذوا ديال العشوب. وغادي نحتاجوا ماء دافي، للاشاره الماء ما يكونش طايب، هذا يكون غير ماء دافي. غادي نحتاجوا واحد الكميه يعني نصف كاس ديال الماء دافي بهذا القدر هذا كما كتشوفوا معايا. غادي نحتاجوا واحد نصف كاس ديال الماء دافي، ماشي يعني ماشي طايب، حيت العسل ما خصناش نديروه مع الماء طايب. وغادي نحتاجوا وغادي نعصروا واحد الجهد ديال ملعقه كبيره ديال الحامض. غادي نعصروها بهذه الطريقه هذه كما كتشوفوا معنا. يعني راه الطريقه ديال بلا ما نحتاجوا، يعني ماشي ضروري اننا نحتاجوا العصاره، ممكن اننا نديروا ليه بحال هذه القضيه هذه هكذا. احنا كنعصروا الحامض. وهنا لتذكير الاخوان والاخوات، هذه يستحسن انكم ديروها في الصباح، راه مزيانه الناس اللي عندهم القبض والناس اللي عندهم مشاكل الجهاز الهضمي. وايضا مزيانه الناس اللي عندهم السعال الكحه والناس اللي عندهم الصدر ناشف. وعموما هذه كتنقي لنا الذات ديالنا من السموم وخصوصا الجهاز الهضمي. والناس اللي عندهم الغازات اللي كيعانيو من المصران، كيف ما قلنا لكم غادي تحتاجوا واحد نصف كاس ديال الماء دافي،
وغادي نحتاجو واحد نصف حامضه احنا عصرناها، وغادي ندوزو للعسل الحر. غادي نحتاجو واحد العاشق كبيره، يعني عوض ما ناخدو عاشق صغيره ناخدو جوج عواشق، حنا غادي ناخدو عاشق كبيره بحال هكذا. ها هي، وكنبداو نحركو الخليط بحال هكا. فهذه صراحه وصفه طبيعيه ما تخافوا منها حتى شي حاجه. حنا كنخلطوها بحال هكذا مزيان على هذا الشكل هذا، وتنشربوها بسم الله. تنشربوها بحال هذا الشكل هذا. الحمد لله. كيف ما قلت لكم الاخوان والاخوات، جيت نشارك معكم هذه الوصفه هذه، وانا اصلا دائما كنبغي نشارك معكم اي حاجه يعني طبيعيه ومزيانه اللي كنستافد منها انا حتى نتوما كنبغيكم تستافدوا منها. حنا هنا راه ما عطيناكمش شي اعشاب اللي تنبيعوهم ولا شي حاجه. ربما يعني ربما بعض الناس بدات تفكر تقول لك كنعطيو بعض، ماشي غير انا، اي واحد يقول لك راه كيعطيو بعض الوصفات بالاعشاب باش نديروا الاعشاب. هذه راه وصفه يعني راه الحامض راه موجود، داير غير 2 درهم 3 درهم للكيلو. المدافي راه موجود هنا. العسل راه ضروري، خاص اي دار يكون فيها على الاقل واحد رابعه ديال العسل الحر، حيت العسل الحر يكفينا غير رابعه تكون عندنا في الدار، حيت هو كنحتاجوه غير للدواء ما كنحتاجوش دائما للماكله. كاين العسل ديال الليمون، كاين ديال العلف، كاين ديال الربيع، هذوك ديال الاكل راه رخاص 80 90 درهم، وناخذوا واحد رابعه ونخلوها عندنا. يعني هنا راه ما كاين لا عشوب لا والو اللي غادي نبيع لكم حنا. الهدف ديالنا كنبغيو نعطيكم المفيد، وكنبغيو نشاركوا معكم الوصفات ديالنا. هذا ما كان، ان شاء الله الرحمن الرحيم مزيدا من الفيديوهات في المستقبل، وان شاء الله مجموعه من الوصفات كتسنانا. شكرا لكم على المتابعه، مرحبا وسهلا، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.